مرحبا متابعيني، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامة. اليوم فيديو جديد، طبعا كلش خربان واسي. تفاعلكم يعني كلش كلش هابط، يعني 60 مشاهدة ولايكات قليلة، وتعليق يعني تعليقات هم نفسيتهم متابعين القدامى، ويعني تفاعل كلش كلش قليل بنات. يعني كلش اليوم مرة يعني ما صار لي واهس انه انشر لكم، بس يعني ما اعرف هذا الفيديو عندي ومساحة ماكو بالموبايل، فقلت خليني انشر لكم اياه. هنا بنات، هاي الجرارة بس انا بقيت ما معزلتها وياكم، اللي بيها البلاشر واحمر الخدود وال highlight. وهاي بنات اشتريتها، جبتها توصيل وطلعت متحف، وبس كان ذيك الفترة ضجة عليها هيجي. يعني اعزلها وياكم وراح اطلع منها هاي الغراض كلها، اخليها بس ال blusher وال highlight والظلال وهاي الشغلات بس، والهذا مالت البياض مالت الوجه ال powder، وراح اعزلها وياكم مثل ما تشوفون حبايبي. هنا حبايبي هذا جهاز ال Dermapen، اني قلت لكم اخذت فترة استخدمه وردت انشر لكم الفيديو، بس لقيته انه يعني بوحدة ممسوح. اني نشرت فيديو كامل تعليم يعني شلون تستخدمون ال Dermapen وشنو هو يفيد اي بشرة اللي بيها مسام واسعة، انه يقشر البشرة ويسويها بنات. بس قلت لكم نمسح. وهنا اني استخدمه جلسات كل اسبوعين او هيجي بالسيرومات مالته، هيجي يصير نفس الابر تبييض او توريد حسب. وهنا بنات ذني المورد مال البشرة، وهاي الفرشة مالت الملابس اللي خشنة الصوف، تطلع منها الشعر وهاي الشغلات. وهنا دا اعزل بالمشاطة، هذني راح اذبهن مالات الخشب بنات. هنا طلعت كل شي تقريبا على المراية وبديت انه اعزل بيهن شوي شوي مثل ما تشوفون. طبعا هذا الچيس مالت الهيل اني ما اخلي ابد من الهيل، دائما يعني متوفر عندي، وكل ما يخلص اجيب كل ما اروح لاهلي. وهنا بنات نظفت الجرارة ومسحتها، وراح ابدي ارجع الغراض واصفطهن. حتى هذا بنات الظلال همينه مسحته، وطبعا هذا ما بقيته يعني ورا ما رجعته. شوفوا بنات جديد، رجعت انطيته مثل ما تشوفون. شوفوا الوانه شقد حلوة بنات، تقريبا كنت جايبته ب10 او ب15، انطيته جديد ما مستخدمته لان عندي كم واحد هواي، مثل ما تشوفون. وراح اخلي كل شي بمكانه بنات. وهذا الظلال الثاني، هذا بنات، هذا استخدام جبته من مجمع الربح البسيط اللي بشارع فلسطين، كلش حلو ويحتوي على كل شي بنات. نسيت السعر مالته، يحتوي مو يعني مو ب1000 بنات و2000 حسبالكم، لا كل من وسعره. بي كل شي بنات، بي إضاءة، بي ظلال، بي highlight، بي توريد، بي كل شي بنات، بي حتى مال حاجب، فهو يحتوي على كل شي يعني، فاستخدامه يعني متعدد، كلش حلو، ألوانه كلش حلوة، وبي إضاءة ذني فوق بنات، إضاءة. وهذا بناتهم كلش حلو، أحب هاي الألوان، من ألبس ألوان وردية أو هاي أمزج من يمهن، وهم بي إضاءة، ويستخدم أحمر خدود عادي يعني توريد. وهنا بنات هذا هم ألوانه كلش حلوة، مثل ما تشوفون. هسه أشوفكم يا بنات، هم استخدمته فترة، وهم يعني يحتوي على هواي شغلات، يعني أنا ما أجيب بس استخدام واحد، بي توريد وبي بياض وبي إضاءة وبي ألوان فاتحة وبي ألوان غامقة، كلش حلو بنات ألوانه مثل ما تشوفون. ذني الظلالات اللي عندي والبلاشر، و دا حصفتهم وياكم كلهن. ومثل ما تشوفون راح اخليها هاي الجرارة بس للظلالات وللأحمر خدود توريد البلاشر ولل highlight وهاي الشغلات بس راح اخليها. فتصير عندي كل يعني هسه حاليا كلهن عزلتهن، عزلت المكياج كله، لان انا عزلت لكم جزء جزء، ما قدرت اصور لكم اياه بشكل مفصل، على الرغم انه اني ما طلعت لكم، ما صورت لكم كل الاشياء، المكياج يعني بصورة سريعة كنت دا اصور لكم اياه سريع. هذا بنات ما اعرف ليش هذا الوحيد كل ساعة يوقع من ايدي ويتفلش، كل ساعة يوقع من ايدي ويتفلش بنات، ما مستخدمته، هذا مو استخدامه، هذا يوقع ويتكسر، بس هذا الوحيد ما اعرف، وهم واني اعزل بيها هم وقع من يمي. فهاي بغت آخر مجر يعني مال المكياج، فسويت لكم إياه أجزاء لأن من المساحة وما قدرت يعني، رغم إنه أني أصور لكم على السريع ما صورت لكم بالتفصيل كل الشغلات اللي عندي، سواء على هاي الجرارة بنات الكبيرة. او الثانية، او هاي الخاصة بس للبلاشرات وهاي الشغلات. فصورت لكم بصورة سريعة بنات. وهنا أنا حبايبي مثل ما تشوفون دا أرجع كل شي وياكم. طبعا الفيديو كان تقريبا 12 دقيقة، فأني سرعت لكم بالبداية وسويته يعني شوية قصير، حاولت انه اقصر بالفيديو حتى ما يطول عليكم، ولأن من المساحة بنات صعب علي كلش، علي كلش بالتنزيل، يعني ما أعرف ما ينزل يعني بسهولة. والفيديو السابق بنات اللي يقولون انه التصوير كان بالطول، بنات مو كله تصوير بالطول، هاي مقاطع بس هيجي لقطات. اللي شايف الفيديو كله راح يشوف انه اغلبيته لا تصوير بالعرض وواضح، بس هذا بالطول مرات ما اقدر اصور، يعني ما اقدر الزم الموبايل بالعرض واصور. مثلا دا اسوي شغلة بايدي، دا انظف وانا ما عندي stand قلت لكم كبير، ف يعني مو كل الفيديو السابق كان تصويره بالعرض، كم لقطة بس بالطول. وهنا مثل ما تشوفون هذني للاحمر الخدود البلاشر اللي عندي الانواع مالته، ذني الاثنين من اختي، ذني الاثنين بنات كلش احب الوانهن، كنت استخدمهن بالدوام. وهاي الاضاءة جبتها من الكاظمية، هم كلش حلوة. هسه بنات راح اشوفكم الاقلام الاثنين اللي جبتهن توصل، كان عليهن عرض. وحدة يصيرن شلون الاقلام بنات وتحطوهم بالجنطة تقدرون تاخذون لاي مكان وياكم. وحدة الحف الحاجب ووحدة الحف الوجه، بس انا ما استخدمها للوجه الصراحة بنات، ما اخلي هيجي على وجهي، لان هي تزين بنات ما تحف. بس حلوة انه تاخذينها وياك اذا عندك طلعة سريعة بالجنطة، هاي تردين تستخدميها رايحة لأهلك. هذا القلم بنات مالت الحاجب، وهذاك الثاني الابيض مال الوجه. طبعا شفت يوتيوبر بنية، اذا تشوف الفيديو مالتي مشترية بس هذا القلم الضعيف ب10,000. انا جبت الاثنين وياهن عرض، كان وياهن جهاز تنظيف البشرة اللي يشتغل على ال battery، هذا اللي على شكل فرشة. ثلاثة كانت تقريبا يمكن 15، اي ثلاثة يمكن ب15، فيعني كل زين هبن الاثنين، رغم يعني هن عمليات بنات وقلت لكم حلوات، بس اني ما استخدمهن الصراحة، قليل يعني استخدمهن، بس مخليتهن يعني اخاف احتاجهن. وهنا كملت بنات المجر وكملت كل شي، دا انظف المكان هنا. طبعا هسه حاليا بنات فارشة اني مفرش كلش حلو ابيض على هذا المكان، على هنا الميز مالت المراية كلش حلو.